السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. معاكم لولو من قناة يوميات لولو بناتها. اعملي لايك وشير واشتركي لو لسه ما اشتركتيش. النهارده هعمل معاكم اكله حلوه قوي، فاصوليا بيضه باللحمه. بصوا يا بنات، الفاصوليا ديت انا مفرزاها، يعني انا بجيب كميه وبسلقها وبحطها اكياس كده في الفريزر عشان تسهل عليا، يعني وقت ومجهود وتعب وكل حاجه وغاز كمان. فمعايا النهارده يا حبيب قلبي فاصوليا بيضه مسلوقه، ومعايا عصير طماطم، ومعايا كميه لحمه اللي انت عاوزاها، ومعايا بصله مكعبات صغنطوطه كده، ومعايا هنا بصوا دي شويه شطه وبهارات لحمه وقرفه وحبهان وفلفل اسود. يلا تعالوا معايا على البوتاجاز. حله سخنه على النار يا بنات، وفيها معلقه سمنه كده، وهنزل باللحمه كده. وبعدين هنزل بالبصل، بصوا يا بنات الطريقه دي جميله جدا في الطبخ وخفيفه على المعده، مش بتكون حاميه لانك مش بتسبكي كده. علي بس النار شويه كده. ببتدي ان انا اشوح في اللحمه كده، يعني تغيري اللحمه كده تغيريها كده كده، تاخد لون على الناحيتين. شايفين يا بنات البصل بيتلون ازاي مع اللحمه. دلوقتي يا بنات هحط التوابل اللي انا قلت لكم عليها دي. بسم الله ما شاء الله يا بنات، شايفين لون اللحمه الجميل بقت عامله ازاي بعد ما شوحتها بالبهارات وبالبصل؟ شايفين؟ والبصل في عصير الطماطم معاكم كده. وهغطي واسيبها تستوي مع نفسها وهرجع لكم تاني. شايفين يا حبايب قلبي البوتاجاز البيت نضيف ازاي؟ نضيف جدا يا بنات، لازم ابيته نضيف كده زي ما انتم شايفين. لازم كل يوم بعد الغداء ونتغدى لازم اغسل المواعين واغسل البوتاجاز وبيته نضيف. ممكن ابيت مواعين، يعني انا حاليا عندي مواعين. تمام، يلا بينا نغسل المواعين. اسفه جدا يا بنات، الكاميرا كانت مقفوله. انا دلوقتي دعكت المواعين ويلا نشطفها سوا. وبكده يا حبايب قلبي يكون غدانا خلص النهارده. عملت رز حبه وحبه، وعملت سلطه
اساسي جنب اي اكل عندي عشان الدايت. وعملت الفاصوليا الجميله باللحمه، بصوا يا جماعه طعمها وهم بجد، جميله، جربوها. لو عجبك الفيديو لايك وشير.